Le divorce en France، الجزائريين اللي طلقوا في فرنسا وباغيين يوثقوا الطلاق تاعهم في الجزائر كيفاش يديروا؟ Que ça soit un divorce contentieux avec un jugement ولا طلاق بالتراضي يعني avec consentement mutuel devant le juge aussi avec un jugement ولا à l'amiable avec une convention signée chez le notaire. معكم سامي Consulting كيما العاده، ديما الرسمي مع سامي، تبع مليح ورفد في راسك. الفيديو اللي درتها البارح على ال divorce دارت حيحايه كبيره. Bon، الاغلبيه تاع الناس مشكورين على كل حال، يحاولوا يجيبوا لنا معلومات زياده، ولكن كان بزاف une grande partie soit ما فهمتش soit تستهبل وتستحمر كما العاده ويلعبوها مارقين ومنا دورك تخرط منا. بركانا متمسخير من الاخر، تبع المستشار باش تدير رسمي، باش ما تعياش من راسك وما تدخلش في حيص بيص وما يطولوش عليك. لازم لك un divorce avec un jugement ولو avec consentement mutuel، parce que نجمو نديرو un divorce avec consentement mutuel devant le juge aux affaires familiales، تدي jugement تاعك الجزائر ودير les procédures de l'exequatur، يعني باش يصدر لك حكم من المحكمه ويعطيه الصيغه التنفيذيه لهذاك ال jugement تاعك تاع ال divorce تاع فرنسا. سمعت هنا ولهيه باللي حتى l'enregistrement devant le notaire تاع le divorce en France راهم يدبروا عليه في الجزائر ويديروا له هاك وهاك ويخرجوا له الصيغه التنفيذيه، parce que حاجه جديده، parce que حتى le divorce devant le notaire في فرنسا بالك il date de 2 ولا 3 ans، ما عندهاش بزاف. المهم تبع حتى la fin، غادي نخلي لك la procédure وال dossier complet، واش دير واش ما ديرش في la fin تاع la vidéo. ديما الرسم مع السامي، كاع تريقلو باذن الله. صحة فطوركم.